سمك التونة من أحلى الأكلات المغذية معانا النهاردة، سهلة وبسيطة جدا ومتوفرة في السوق. هنقدمها كمان مع أحلى رز صيادية معايا عملناه قبل كده مع حضراتكم في الفيديو. وكمان عندنا سلطة خطيرة جدا. يلا بينا نبدأ. أول حاجة عندنا السمك كده، بسم الله. أنا عندي هنا 1.5 كيلو من السمك التونة الوسط معايا بالشكل ده. غسلته كويس جدا كده بالملح والليمون معايا، وبعد كده صفيته معايا. اللهم بارك. بروح بقى جايبة عندي كمان رشة من الملح، وكمان هعصر عليه الليمون كويس جدا يا جماعة. أنا عايزة أول حاجة أغلفه معايا بالملح والليمون علشان يدي معايا مزازة في اللحم، والطعم بيبقى خطير جدا. اللهم بارك. شايفين حضراتكم؟ ادي أول خطوة معايا في السمك. كده خطوة مميزة جدا رغم إنها بسيطة، بس بتدي نكهة وطعم مميز جدا. تعالوا بقى بعد كده بروح جايبة عندي الهون بتاعنا، بحط فيه توم وكمان فلفل ألوان معايا بارد معايا. حابة تحط سبايسي مفيش أي مشكلة خالص، وكمان عصير ليمونة كاملة معايا بالشكل ده. بدقهم عندي في الهون، أنعمهم كويس جدا. بس الأول هحط عندي شوية كده صغيرين من الفلفل الأسمر، وكمان عندي شوية من الملح معايا. اللهم بارك بالشكل ده. وفي الهون بقى هدقهم مع حضراتكم. لازم أنعم معايا التوم كويس جدا مع الفلفل، وكمان زودت عندي كمون كده بالشكل ده. ما شاء الله. شايفين حضراتكم بكل سهولة بعد ما نعمتها معايا دلوقتي اهو، بروح بقى مزودة عليها كمان. شايفين؟ ناعمة جدا. بروح حاطة عندي حبيتين طماطم مكعبات بالشكل ده. أنا عايزة الطماطم تدخل كده في طعم التوم والفلفل. هدقها تاني معايا علشان تنزل العصارة معايا. خطيرة جدا ما شاء الله. شايفين التتبيلة؟ سهلة وبسيطة جدا، بس ريحتها خطيرة ما شاء الله. هنا بقى بروح جايبة عندي السمكة كده، واروح حشياها عندي بالشكل ده. هبدأ أحشي السمك بتاعي كله دلوقتي. اللهم بارك. سهل وبسيط كويس جدا. تعالوا بقى ما نحشي معانا، نصلي على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم، عليه أفضل الصلاة والسلام. أنا بعرف في ناس كتير جدا يقولوا لي إن إحنا مش بنحب الأسماك معايا. ما شاء الله، لا بالعكس يا جماعة، السمك مهم جدا. رغم إن هو يعني بيبقى فيه شوك كتير، بس بيبقى مغذي جدا ما شاء الله، والقيمة الغذائية عالية جدا. اللهم بارك. شايفين حضراتكم؟ ما شاء الله. هنا بقى تبلته كويس جدا عندي وحشيته كده بالبطن. بروح بقى مزودة عندي الصوص الجميل بقى اللي نازل بقى من التوم والفلفل والطماطم معايا كده من كل الجناب معايا، واسيبه يتبل معايا كده لمدة نص ساعة. لازم اسيب التتبيلة الجميلة دي، وباقي التتبيلة معايا اللي في الهون هنحتاجها يا جماعة في الفيديو. ما شاء الله. شايفين حضراتكم؟ بعد بقى ما سبتها عندي لمدة نص ساعة في التلاجة، بروح بقى هنا مجهزة عندي كوبايتين صغيرين جدا من الدقيق، وكمان عليهم 3 معالق كبار من النشا. بحط بقى رشة كده من الكمون والفلفل الأسمر، وكمان رشة من الملح مقدار نص معلقة صغيرة يا جماعة من أي بهار أنا بقول لحضراتكم عليه، مقدار نص معلقة صغيرة. وهقلبهم دلوقتي كلهم مع بعض. وهبدأ دلوقتي أتبل عندي السمك بالشكل ده في الدقيق المتبل. دي خطوة مهمة جدا ما شاء الله. لازم تملحي الدقيق معاكي علشان السمكة تطلع معاكي في الطعم مميز جدا، وكل حاجة متبلة كده مش هتحتاج أي ملح ولا أي حاجة خالص بعد السوى. ما شاء الله. هنفضها كويس جدا معايا، وهخلص بقى كل كمية السمك معايا بالشكل ده. اللهم بارك. وبعد كده هنجهز عندنا الطاسة السخنة اللي هحط فيها زيت. ما شاء الله، بس الزيت يا جماعة مش سخن جدا، هو درجة الحرارة الزيت وسط ما شاء الله. واروح نازلة عندي بالسمك بالشكل ده، اسيبه بقى يتحمر كده على نار هادية ما شاء الله، او وسط معاكم. اللهم بارك. وبعد كده بقى بروح مقلباها عندي على الناحية التانية. شايفين لون السمك يا جماعة؟ ما شاء الله والله بجد حاجة يعني. السمك بسيط جدا وسعره متوفر يعني على قد الإيد، موجود في السوق في أي وقت، بس طعمه مميز جدا. حسب ما انت بتعمليه يا ست الكل في التتبيلة السهلة والبسيطة، هيطلع معاكي زي العسل ما شاء الله. هنا بقى
قلبته عندي كمان من الجنبين كده، لازم أسوي عندي من سيف السمكة دي، اسمها سيف السمكة يا جماعة أو سمك السمكة بالشكل ده، لازم تسويه كويس جدا علشان مش يطلع معاكي أي سوائل فيه ما شاء الله، ويطلع مقرمش ومستوي من كل الجناب. بروح بقى مطلعاه عندي على مناديل مطبخ بالشكل ده، أسيبه بقى يتصفى تماما من أي زيوت معايا ما شاء الله. شايفين حضراتكم؟ بعد كده هحط عندي الكمية الباقية من السمك وهخلص قلي السمك كله معايا، مش هياخد ثواني، وأحلى أكلة وأجمل أكلة هنقدمها دلوقتي مع بعض. هنعمل بقى دلوقتي أجمل طبق سلطة لأجمل سمك معايا النهاردة. بروح جايبة عندي جزراية مبشورة، وكمان عندي حبيتين من الطماطم، حباية واحدة من البصل، حبيتين من الخيار معايا إن شاء الله، كلهم كده مقطعاهم مكعبات كده صغيرة بالشكل ده. شايفين؟ عشوائي جدا، أي تقطيعة قطعي بيها السلطة معاكي مفيش أي مشكلة خالص، بس أهم حاجة التتبيلة بتاعة السلطة ما شاء الله. تعالي بقى هنتبلها إزاي. أول حاجة معايا بحط عندي كوبايتين صغيرين من المية، ونص معلقة صغيرة من الملح والكمون والفلفل الأسمر رشة كمان ما شاء الله، ومعلقة كبيرة من الخل. حابة تزودي شطة مفيش أي مشكلة خالص. بروح بقى جايبة هنا كمان حبة 2 واحدة من الليمون بالشكل ده، هعصرهم معايا كلهم. اللهم بارك. شايفين الخطوات سهلة وبسيطة جدا، بس طعم السلطة في حتة تانية مميزة جدا. اللهم بارك. هقدمها بقى مع رز صيادية أنا عملته قبل كده لحضراتكم على صفحتي على اليوتيوب، أتمنى أن حضراتكم تدخلوا على الفيديو وتشوفوه بالتفاصيل، لأن معايا النهاردة أجمل رز صيادية مع أجمل سمك بسيط جدا وسهل. تعالوا بقى نشوف باقي التتبيلة معايا بالشكل ده. البواقي يا جماعة اللي في الهون بعد عندي ما أحط عندي السمك كده في طبق التقديم، بروح حط عليه بقى إيه أجمل دقة معايا في الهون خطيرة جدا، بتدي طعم ونكهة مميزة جدا ما شاء الله. وتغمسيه بقى مع عيش عندك محمص، عيش بلدي مفيش أي مشكلة خالص، ومع كمان مع الرز والسلطة خطيرة جدا. أجمل أكلة ومفيدة والقيمة الغذائية بتاعتها عالية جدا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.